السلام عليكم. ايه يا ابني انت مش سعان ولا ايه؟ يعني انا لابس جاكيت وانت لابس كم. احنا كان شتوي يا اوس. احنا في الصيف ولا في الشتاء دلوقتي يعني نص نوفمبر ابدا بقى اشتي او الكلام ده، غير كده انا بستمتع بالجو. طب يعني احنا كده دخلنا في الساعه ولا انا حاسس ان انا سعان يعني؟ لا يا الدنيا ساقعه طبعا، الشتاء خلاص. ولا عشان انت لسه شباب وكده؟ لسه شباب. بيقول لك اسكندريه كمان ايه، شتاء او مطر ما شافوش قبل كده. ده النهارده كمان يعني فعلا حاجه ما حصلتش، والمدارس اتعطلت واللي ما عندوش حاجه ما ينزلش من البيت والمحافظه يتدخل. وما امبارح الخضري اطلق صيحه عبر اهلاوي وزملكاوي بيقول يا جماعه فكروا في ماتش الاهلي وزيك في نهائي افريقيا يتنقل من برج العرب للقاهره. لا الاوسي عمل فيها خبير ارصاد وراح جاب ان في نوه اسمها ايه يا اوسي؟ نوه المكنسه بتكنس يا جماعه. من امتى لامتى؟ دي من 26 ل 29/11. والماتش امتى؟ يوم 27. طب هو يعني هو في ايه؟ يعني متوقع ان نتعرض للمعجنه اللي تعرضنا ليها قبل كده ماتش الاهلي والزمالك، فاكره؟ يا جماعه هو في ايه؟ هي عندي ما يتعمل في استاد القاهره، يتعمل في استاد السلام. طيب مين المفروض يتحرك في الموضوع ده؟ فاكرين اتحاد الكوره يتحرك ويتدخل مع الاهلي ومع الزمالك وقبل 10 ايام. ينفع يتلعب في اسكندريه يعني يا ريت يعني يبقى في القاهره اضمن بنسبه 2% بعيد عن البتاع ده. ان شاء الله يبقى في القاهره. فالمكنسه دي عامله رعب في الاهلي وعامله رعب في الزمالك يا عم. خد الماتش الرعب ده الكابتن ايمن نونس النهارده كان دي مداخله جميله في شباب الرياضه. بيقول فيها ايه يا اوس؟ الله عليك. الحقيقه الكابتن ايمن نونس سمعت النهارده كاني بسمع ام كلثوم. لا بص، قدم النهارده مجموعه من الحكم والمواعظ الجميله العظيمه. قال ايه؟ اهم حاجه قال ان المباراه دي هي مباراه مصر. ده صحيح. وان اللي واقف على المنصه مصر مش الاهلي ولا الزمالك. ويفوز الاهلي قال من حق الاهلي وجمهوره يحلموا بالبطوله، وحق ذاك الجمهور يحلموا بالبطوله، لكن من حقنا احنا كمصر نحلم ان احنا نقدم حاجه كويسه وحاجه تليق بمصر وحاجه تليق بالبلد. وطالب لجنه ضبط الاداء الاعلامي بمراقبه كل الاعلاميين وكل البرامج الاعلاميه. انا ضد المراقبه والكلام ده. لا مش القصد يعني. انا ضد التوجه ده، لكن انت المفروض من جواك، انت المفروض زي ما قلنا ان مصر تبقى مقتنع بالكلام ده، ما تلجاش ما تضطرش ان حد يعمل الحكايه دي. كل واحد بضميره يا جماعه وبلاش الترند. المتعصبون يمتنعون. تمام. النهارده يا اوسي كان المفروض ان المنتخب الكبير الكابتن حسام بقياده الكابتن حسام بدري هيعلن اسماء اللعيبه اللي هتنضم، هتبقى فيها معسكر مغلق اللي هم 26 او 27 اسم. الاسماء اتاجلت لبكره. عادي بقى عادي، مفيش مشكله. والمحترفين بالمناسبه عندهم ماتش 8 هيجي يوم 9. في كلام ان هيجوا مش هيجوا هيجوا ان شاء الله. يا رب ده مهم جدا. عادي انه ياجل الاسماء مفيش حاجه، لكن هي الفكره ان كابتن شوقي غريب في المنتخب الاولمبي مرتبط بالكابتن حسام البدري، مستني انه يعلن القائمه عشان هو يعلنها على اساس ان في 5 المنتخب الاولمبي. تمام. في الغالب هيقع منهم مين؟ اكرم توفيق وواحد تاني فتوح مش عارف ايه والكلام ده. فهو مستني برضو ال 40 واحد هياخد منهم 4 اجوان، ال 6 اجوان هياخد منهم 4 اجوان، وياخد بقيه اللعيبه يا اوصي اللي هي اللي المفروض ان هي ايه، هيبقى 26 27 يبقى معسكر مغلق عشان ماتش كوريا الجنوبيه والبرازيل. واول مره ان هيبقى في ماتش للبرازيل هنا عندنا في مصر طبعا. ماتشين كانوا هيتلعبوا في السعوديه. تمام. لكن الدكتور اشرف صبحي والدوله صممت ان الماتش يتلعب هنا. جميل. كوريا هيتلعب في السلام والبرازيل هيتلعب في استاد القاهره. هيبقى ماتش بيحاولوا ان هو يبقى جماهير كمان. جميل. تمام. المنتخب بيواصل تدريباته استعدادا للمباراتين دول بقوه وفي تركيز شديد جدا. طبعا النهارده السبت خلاص النهارده هياخدوا اجازه. هياخدوا اجازه. بتعندي ماشي. هياخدوا اجازه ولاعيبه الزمالك خلاص هتنضم لغايه ما تكتمل الصوره بعد كده. في تمرين بكره عشان اسماء. ماشي بكره ما الكلام ده. تمام. خلينا نروح لعيد ميلاد ساحر القلوب محمد ابو تريكه. النهارده 7/11 عيد ميلاد ابو تريكه نجم كره القدم، واحد من اساطير كره القدم في مصر يا عمي والعالم العربي. ما زلت اذكر يا خضري الواقعه التي تعبر عن الانتماء والمال. لما الاهلي كان راجع انا برضه عشان تبقى مني انا لازم اقول له كل سنه طيب ابو تريكه. وما حدش يقدر ينكر ان ابو تريكه من اهم وابرز اللعيبه اللي جت على مدار التاريخ. تمام. شاء من شاء وابى من ابى. موقف كده بيعبر عن القيمه والمبدا يعني. انا الموقف بالنسبه لي يعني ده واحد من المواقف العظيمه لابو تريكه لما كانوا راجعين من كاس العالم للانديه والاهلي كان واخد المركز الاخير وخسر كل الماتشات وفوجئوا بالجماهير قاعده منتظرينهم وبتاع وقعدوا يعيطوا. في الوقت ده كان جاي عرض لابو تريكه، كان عرض خليجي تقريبا من 9 ل 11 مليون. الرقم ده كان ضخم جدا يكاد يساوي 70 80 90 مليون دلوقتي يعني. ابو تريكه رفض هذا المبلغ المالي وتمسك بالنادي الاهلي وتمسك بجماهير الاهلي وقعد مع النادي الاهلي. يعني ساعتها كان الجنيه ب 10 زي محمد شريف طلع مع شوبير وقال لك الجنيه الاهلي ب 10 بالظبط، ونادر شريف طالع بعديها يقول لك الجنيه الاهلي ب 20. الجنيه الاهلي ب 20. مقتنع انت بالكلام ده؟ انا فعلا مقتنع بهذا الكلام. مقتنع بالكلام ده خالص، ولا مع الاهلي ولا مع الزمالك. الكلام ده كان زمان وخلص. جنيه الاهلي بجنيه وجنيه الزمالك بجنيه. ليه يا اوصي؟ الفرق كان مثلا اللعيب ده هياخد 400,000
لا هياخد بره 500,000، هياخد 600,000، هياخد 800,000. دلوقتي هياخد 5 مليون، هياخد 20 مليون، 900 مليون. العمليه بقت مرعبه. فالجنيه ده مش هقول لك احمد فتحي ورمضان صبحي وبرده مصطفى محمد، ما عايز يمشي ليه؟ اوعى تقول لي ان هو عايز يبقى محترف عشان برضه الفلوس. طبيعي، مهم جدا. فهي قصه الفروقات في الفلوس بقت كبيره جدا، فما تقوليش الجنيه ب 10 الجنيه ب 20. ده وجهه نظر. انا مقتنع انك تلعب للاهلي والزمالك في مصر اهم من انك تلعب لاي حاجه، اهم من انك تاخد اي فلوس. دي وجهه نظري الشخصيه يعني. لكن لو انت هتروح بره وتحترف زي صلاح وتريزيجيه والنني تبقى الدنيا مختلفه والامور تمام مختلفه. بمناسبه نتكلم عن نادر الشوقي يا عم خضري، نادر الشوقي طلع قال في رمضان صبحي ما قاله مالك في الخمر. يعني اللفظ اللي وصفه بيه قال يعني نادر الشوقي قال على رمضان صبحي انت كذاب. اللي بتقوله ده مش حقيقه، ما حصلش وانت مش عشان عملت عمله ومتورط فيها عايز تشيلها لغيرك. انا بيعجبني نادر الشوقي وهو بيتكلم، بس هو برضه يعني اهلاوي زاد عن اللزوم قوي. تمام. ده يعني ده تحفظ عليه، لكن هو كشخصيه عامه وبيتكلم كويس. بس رد على رمضان وافحمه وكشفه كشفه كبيره. اهم حاجه برضه قالها تاني يا اوسي، قال ان هو تركي الشيخ رفض ضمه الالماريه الاسباني. طب ما ده برضه يبقى واخد بالك الله، تبقى امال بيراميدز واخده ليه؟ بيبقى بعيد عن الكلام ده خالص يعني، يبقى ملوش علاقه بيه. ما هو لو عايزه كان خدوا الماريه مش كده؟ دي برضه الحقيقه تتوضح. قال ايه تاني؟ من النقط المهمه جدا قالها عن شريف اكرامي، كابتن شريف اكرامي حارس مرمى النادي الاهلي المحترم. قال لك ان شريف اكرامي كان عارف التفاصيل بتاعه هو ده وحضر ده تاكيد يا اوس عشان كلنا عارفين وحضر التوقيع جلسه التوقيع. شريف اكرامي مهندس الصفقه فلكن هو كده جاب من الاخر نادر شوقي يعني صح؟ تمام. من نادر شوقي وصبحي واكرامي للنادي الاهلي لصالح جمعه وموقفه مع موسيماني. عمل ايه؟ خلاص موسيماني تقريبا وصل لقناعه ان صالح جمعه مش هيفيده وان هو ما ينفعش. مش عايز يا جماعه، هو عنده قناعه ان هو مش خلاص يعني. طب كده الحاج فايلر كان عنده حق. واضح ان المدربين كلهم كان عندهم حق يعني. طب ايه استنى، بيع ولا ايه؟ لا اعتقد ان هي اعاره. طب والشيخ نفس الحكايه يعني، فرص ان هو يتم يعني عرضه الى حد كبير لكن لسه يعني تمام. ده الاهلي. نروح بقى لسيرينيو، مش عايزين كل يوم دلوقتي سيرينيو حكايتنا. طب ما قالوا خلاص جاي، قالوا جاي وخلاص وكده، لكن في مبالغ ماليه كبيره جدا مطلوبه في سيرينيو. يعني صن داونز غالى في الموضوع. لما حسوا ان الاهلي عايزه يعني. لا الاهلي معاه فلوس بقى ويدفع يدفع. فالارتفاع الغالي والمغالى فيه في سيرينيو ممكن يخلي الاهلي يغير وجهته يعني عن سيرينيو. او على الاقل المفاوضات هديت يعني شويه. تمام. تمام. من الزمالك من الاهلي الى الزمالك. الزمالك فين النهارده؟ نقل كله ل 100 غمره او بشالوش 100 غمره عشان انتخابات مرتضى منصور. راحوا يأيدوا المستشار مرتضى منصور بالامر، وانا بقول بالامر واقصدها لان في تعليمات وامر اداري طلع في نادي الزمالك الى الجهاز الفني والاجهزه الفنيه والفرق الرياضيه كله يتوجه للنادي 5 صباحا صباح يوم الانتخابات عشان ياخدوا باصات ويروحوا. نادي الزمالك فعلا ما فيهوش حد. تقول لي عن انتخابات، الناس عايزه تعرف الوضع ايه دلوقتي يا اوصي. اقول لهم اللي مع مرتضى منصور يقول لك مرتضى مكتسح، اللي ضد مرتضى منصور يقول لك ده مرتضى ضايع. مش هتبان غير مع بعد. دعنا ننتظر حتى غدا. نذهب الى مجموعه من الاسماء والاخبار السريعه. المهندس هاني ابو ريده كان قال كتير قوي ان هو بره اللعب. اللي انا عرفته الجديد قوي ان هو بدا يرجع بقوه برضه، ان هو يرجع، واللي هيعمله هيدخل الانتخابات اللي جايه اللي هي هتبقى 30 نوفمبر زي ما القصي قال. لو كسب الران يعني هكسبك لو حصل هيبقى هاني ابو ريده بقى هيتيح بنص قيمته وهيدخل بنص التانيين وجوه جديده. كابتن فاروق جعفر كان في دخل مش خلاف مع فني مع اسماعيل يوسف. كان مصمم ان رزاق سيسي يرجع، وبرده اسماعيل يوسف يقول لك لا برده لسه ممكن اعاره ثانيه. ايه اللي حصل في رزاق؟ كلام اسماعيل يوسف هو اللي مشي، ورزاق سيسي تم النهارده اعاره جديده لنادي الاتحاد للمره الرابعه على التوالي. والحقيقه انا مع الكابتن فاروق جعفر في ان رزاق سيسي لاعب مهم جدا احسن من ناس كتير. لكن هو باتشيكو مقتنع قوي بكاسونجو قوي ان هو على الطرف مش مهاجم. النهارده ذكرى 12 لمين؟ من اتحاد اسكندريه المصري بورسعيد، وذكرى 12 للسيد متولي الحاج سيد متولي عليه رحمه الله. دخل 12 سنه ياخدها 12 سنه ده بص يا نهار ابيض. يعني اعتقد ده الرئيس التاريخي للنادي المصري بورسعيد طبعا، واحد من الرؤساء كاريزما يعني. رئيس تاريخي طبعا عليه رحمه الله يعني، وتاريخ طويل جدا يعني. كان ليه حضور في كل الاماكن يعني. هنروح ل عندنا ايه تاني يا عم خضر؟ عندنا الزمالك يرفض تأجيل مباراة الحسم في اليد. في ماتشين يا جماعه في اليد بتقعد السنه اللي فاتت والدوري ما اتحسمش. الاهلي طلب التأجيل عشان لعيبته كلها مشيت وعايزين يلعبوا القائمه القديمه وهم بيلعبوا الموسم الجديد. الزمالك رفض التأجيل وقال انه يتمسك باقامه البطوله في موعدها وبقانونها. الزمالك عنده حق والاهلي عنده حق، والاثنين ما عندهمش حق.
مجلس اسوان اعتمد الجهاز الفني للكابتن سامي الشيشيني يا خضر، بيتكون من امير عبد العزيز مدرب عام، احمد مصطفى بيبو مدرب، واحمد سيد مارادونا مدرب، واحمد كمال مدرب حراس مرمى. بيبو مارادونا في اسوان يعني الله عليك. سامح اسماعيل مخطط احمال، وليد عبد الغفار اخصائي تاهيل، وباقي الجهاز الفني لكن خلاص وبدا معسكر في المنتخب في مركز اولمبي بالمعاد. مدرب بيراميدز كان هيجي يوم الخميس في مؤتمر صحفي، وهو ارجنتيني رودولفو، ده مدرب قوي ومميز وكانوا عايزين يجيبوه عشان يقدروا ينطحوا الاهلي زيك باسماء مدربين برضه ليها قيمه، لكن فوجئوا ان الراجل ما جاش، ورغم ان هو بعتوا له تذاكر الطيران، وان بدل ما يركب الطياره اللي جايه لمصر ركب الطياره اللي رايحه السعوديه على السعوديه. دايما كده بتحصل. هنختم ب حمو بيكا وهاني مهنا، نقابه المهن الصوتيه ولا من نقابه المهن الموسيقيه. حمو بيكا واغلب بسبب المزيكا. برئاسه مين؟ برئاسه هاني شاكر. بعتت عتاب للموسيقار هاني مهنا. ليه يا اوصي؟ طبعا ليه؟ بعت عتاب لانه استعان بحمو بيكا علشان يغني في فرح بنته. ده كلام يا عم هاني. فازاي انت يا عم هاني يا راجل الموسيقار يا بتاع السلطنه تجيب واحد مع احترامنا الشديد ليه؟ احنا مش مقتنعين بالحاجات دي كلها. زعل جدا، وجه عتاب شديد لهاني مهنا. عنده حق ولا لا؟ عنده ألف حق. واخبار امريكا وانتخاباتها ايه؟ انتخابات الامريكيه يا خضر وانت راجل امريكاني. لا ما طبعا لسه العمليه متلخبطه، بس ابو حنان الحاج ترامب خلاص ركبوا المرجيحه. بس انا حاسس ان القصه برضو فيها تزوير وحركات وبتاع. مفيش تزوير، مش هتفرق معانا ده او ده، كله محصل. لكن بايدن يعني 99% الرئيس الامريكي. كده عارف الرئيس الامريكي اللي بيمشي يوصل بيعمل له ايه؟ معاش $200,000 في السنه، من حقه جهاز كامل ان هو يعني حراسه كامله مدى الحياه ليه واولاده واحفاده. حد دوله تعين له حد ان هو يبقى يدير اعماله على حساب الدوله. طب انت لو حد طلب ال $200,000 قال لك مش مكفيني، زي حالاتي مثلا لو قال لك كده ما يكفونيش، معاه لغايه $1,000,000 زي ما حصل مع بوش الابن. انت تعرف انت بالنسبه لترامب ده هيبص ال $200,000 ده حاجه صعبه. انت عارف ثروه ترامب كام؟ كام؟ لا مش عارف. $31 مليار. ما احنا ما بنحسدش يا جماعه. نشوفكم بكره ان شاء الله. السلام عليكم.